عيش صحي للرجيم ولمرضى حساسية الجلوتين بمكونين 2 وبس. سهل وسريع التحضير لانه على الطاسة ومن غير فرن. كمان قلت لكم على بدائل لنوع الدقيق كتيرة جدا علشان الكل يقدر يعمل معايا الوصفة ويستفيد بيها. طريقة تحضير مفيش ابسط واسهل من كده، وطعم لذيذ جدا وبيشبع لساعات طويلة. كمان سعرات الرغيف مش عالية ابدا، يعني تقدري تاكلي رغيف او 2 في الوجبة الواحدة. ما تنسوش يا حبايبي قبل ما نبدأ مع بعض في طريقة التحضير والمقادير تشجعوني كالعادة باللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في القناة علشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. المكونين اللي انا محتاجاهم بيضة ودقيق الرز البني او الابيض. طيب اكيد حد هيقول لي ينفع استغنى عن البيض في الوصفة؟ سبق وعملنا مع بعض قبل كده في القناة خبز الارز بالرز وبس، فيديو مهم جدا ومليان بالمعلومات المفيدة. اولا حولنا مع بعض الرز، حبوب الرز العادية، لدقيق رز بطريقة تفصيلية كده مختصرة. وكمان عملنا مع بعض في نفس الفيديو خبز دقيق الأرز من غير ولا بيض ولا منتجات ألبان ولا خميرة، بينتفخ كده في التسوية بجد حلو قوي وبيطلع طري وجميل. طريقة تحضير بسيطة وسهلة، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في صندوق الوصف. إنما وصفة النهاردة نص كوباية معيارية من دقيق الأرز وبيضة. دقيق الرز اللي عندي هو بتاع شركة سنبلة الفرات، عملنا منه مع بعض وصفات كتيرة قوي، عملنا بسكوت، عملنا بقسماط، كمان قرص. الوصفات كلها بجد تحفة تحفة. كل الوصفات اللي بدقيق الرز هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف، علشان لو بتستخدميه دايما تعرفي تعملي بيه وصفات ناجحة بكل سهولة بجد. بديل طبعا لدقيق الرز البني، عدوا معايا بقى. ينفع دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق حبة كاملة، دقيق حمص، دقيق ذرة. وتقريبا عملنا مع بعض في القناة كل انواع العيش دي. في طبق معايا كده اول حاجة هنزل بيها هي البيضة. طبعا هضيف عليها رشة من الملح والفلفل، كنسل بس ريحة الزفارة. ممكن نضيف فانيليا لو حابين، رشة ملح، رشة فلفل، واقلبهم شوية مع بعض كده بس زي الفل. انا مجرد بس قلبت الملح والفلفل مع البيضة، مش اكتر من كده. دلوقتي هنزل عليهم بنص كوب معياري من دقيق الرز البني او الابيض. مش متوفر عندك اكواب معياريه، هتستخدمي عادي جدا نص كوبايه عاديه من البيت. يعني يا ريت يا جماعه بلاش نقف على اسئله كده بسيطه واجاباتها معروفه. والعجن هيبقى بالميه، هنزل بالميه كده تدريجي شويه في شويه مع التقليب بنفس النص كوب معياري اللي استخدمته للدقيق. وهقول لكم تقريبا هحتاج لميه قد ايه علشان العجينه تظبط. انا عايزاها عجينه شبه عجينه الكريب، ما تكونش تقيله. الوصفه دي انا عملتها معاكم بكل انواع الدقيق وبكل انواع البقوليات، عملتها معاكم بالحمص، بالعدس، بالفول المدشوش. نقلب كويس بالشكل ده علشان كله يختلط مع بعضه حلو قوي. العجينه ما زالت لسه تقيله، هخففها شويه كمان. هي مش بتحتاج ميه كتير، وعموما كل نوع دقيق هتستخدميه هيختلف احتياجه للميه عن النوع التاني. هخففها سنه بس كمان عن كده. كل ما كانت عجينه العيش دي خفيفه بيطلع العيش احلى. خلاص كده انا شايفه ان انا وصلت لقوام ممتاز الحقيقه. بصوا يا جماعه بالمعلقه بشكل اوضح، شايفين شبه عجينه الكريب او اتقل سنه بس من الكريب، لكن ملهاش علاقه خالص مثلا بالبانكيك التقيل. لا، مش عايزه العجينه كده خالص. تظبيط قوام العجينه اهم حاجه في نجاح الوصفه. باكد عليكم المعلومه دي لان في ناس كتيره بتقعد تقول لي العيش مش بينجح معانا وبيطلع معجن. انتوا بتعملوا اللي قوام العجينه غلط، انا واثقه ومتاكده من كده. ما شاء الله اللي بيظبط القوام معايا وبيعملها بنفس التفاصيل اللي بيشوفها في الفيديو بتنجح معاه الوصفه وبيشكرني عليها، وانا بتبسط لانبساطكم بنجاح الوصفه والله. اما اللي مش بيظبط معايا الوصفه بيكتفي انه ياخد المقادير ويروح يخترعها هو مع نفسه ويطلع عيش معجن. انصحك بس ان انت تكملي الفيديو للاخر، تشوفي تفاصيل التسويه، تشوفي قوام العجينه علشان تنجح معاكي الوصفه ومن اول تجربه. انا ممكن اضيف رشه بسيطه جدا من حبه البركه، بتديني طعم لذيذ يعني في العيش. عموما اي بذور عايزه تحطيها حطي براحتك. خلاص كده العجينه بتاعتي جاهزه لمرحله التسويه. دلوقتي انا جيت على النار وحطيت الطاسه بتاعتي على النار، ابتدت تسخن فعلا. لازم الطاسه تبقى سخنه. هنزل فيها بنقطتين بالظبط كده من الزيت. هي اصلا الطاسه اللي انا بستخدمها غير لاصقه، ولكن احتياطي لازم ندهن مسحه زيت. دي معايا العجينه، هقلبها بالشكل ده قبل ما انزل بكميه في الطاسه، وانزل بكميه مناسبه في الطاسه.
واوزعها زي الكريب بالظبط كده. في ثواني بجد، في ثواني العيش ده بيتشمع، ويعني لو لمست كده السطح بتاعه بيتشمع. يعني ايه؟ يعني الوش بتاعه او السطح بتاعه ده بينشف من العجين بسرعة جدا. لو عملتي كده مفيش عجين كده بتقلبيه على الوش التاني. ولان الطاسة طبعا غير لاصقة بتسهلك جدا التعامل، مش بتلاقي العيش لزق منك. بستغرب جدا لما ناس بتعمل الوصفه دي بتقولي مستخدمه طاسه غير لاصقه والعيش لزق منين وازاي معرفش. يعني الوصفه قدامكم اهي معموله بخطوات بسيطه وسهله جدا وواضحه قوي قوي، مفيش اكتر من كده وضوح. من الطبيعي في تسويه العيش ده انه بيعمل كده انتفاخات بالطريقه دي مع التسويه، ده عادي جدا بالرغم من ان هو ما فيهوش خميره، وده الصح اصلا. ده معناه نجاح ما شاء الله لقوام العجينه قوي. لما يحصل معاكي الحاجات دي اعرفي ان انت ماشيه صح. طول ما انت بتسويه وبتضغطي عليه ضغطات خفيفه بتلاقي كده في فقاقيع من الهواء بتحصل، وهو ده الصح. بسم الله. شايفين كده فقاقيع الهواء دي طبيعي جدا. وارجع اعمل نفس الخطوات مع تسويه باقي كميه العجينه. هدهن الطاسه مسحه زيت بسيطه جدا، وبعد كده اخد العجينه اقلبها كده قبل ما انزل بكميه في الطاسه. ننزل بكميه مناسبه ونوزعها زي الكريب بالظبط. وده كده معايا بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله، طري جدا. طبعا شرط اساسي لما تطلعيه من التسويه تغطيه بفوطه او تحطيه في كيسه، يعني اي حاجه فيهم. طري طراوه، شايفين عامل ازاي؟ يعني سهل جدا تلفي عليه الحشوه رول. خطير يا جماعه بجد، او تستخدميه حتى في التغميس. الكميه اللي انا عملتها طلعت لي 4 ترغيفه. حجم الطاسه اللي انا مستخدمه 20 سنتي، لو هتستخدمي اوسع هتطلع معاكي رغيفين 3 بالكتير. تعالوا نحشي رغيف كده جبنه بيضه، بيض وجبنه، اي حاجه انتوا عايزينها، ومعاها كده شرايح من الخيار. بالنسبة للسعرات الحرارية في الرغيف الواحد هيبقى حوالي 80 سعر حراري. سعرات مش عالية أبدا في الرغيف، لكن مشبع بطريقة كبيرة جدا. طبعا كالعادة أنا مستنياكم تجربوا الوصفة ومستنية رأيكم في التعليقات، واشوفكم مع فيديو جديد. أحلى متابعين في الدنيا، مع ألف سلامة.